الاقتصاد طول عمره هو المؤشر لتقدم الدولة، وعن طريق عملة الدولة دي بنقدر نحكم عن مكانتها في العالم. التضخم معناه إن عملة الدولة ترخص وسعر المعيشة فيها يغلى، زي ما بيحصل دلوقتي في فنزويلا. دول أسوأ 10 تضخمات في التاريخ. يوغوسلافيا ما بين 93 و 95 الدينار اليوغوسلافي عانى من تضخم 5 كتريليون، وده يعادل 5 وجنبيها 15 صفر. الدولة قبل سنة 93 كانت بتطبع فلوس كتير جدا عشان تحافظ على اقتصادها. الحكومة قدمت حل في الدينار الجديد اللي لقى نفس مصير الدينار القديم، فقدموا الدينار الجديد اللي بعديه جه السوبر دينار، وهو ما يعادل 10 مليون دينار جديد لحد ما غيروا العملة نهائيا إلى المارك الألماني. روما القديمة. التضخم ظاهرة قديمة ومش جديدة، لأنه أحد الأسباب الرئيسية لسقوط دولة روما القديمة. بدأ تضخم روما عام 200 ميلاديا بعد ما قضى وباء أنطوان على معظم الأيدي العاملة. في نفس الوقت الدولة كانت بتصرف أموال مهولة على الجيش والبناء في مستعمراتها وأراضيها الجديدة، لدرجة أن العملة الرومانية تضخمت بنسبة 150,000%. تدهور الحال لدرجة أن الدولة ما قدرتش تدفع مرتبات جيشها اللي قام بثورة وأسقطها. ألمانيا ممكن تكون من أكتر الدول المتطورة حاليا، لكنها شهدت أسوأ تضخم ليها في التاريخ ما بين 1919 و 1923. الدولة طبعت فلوس كتير جدا لتمويل الحرب العالمية الأولى. ساعتها الدولار الأمريكي كان بيساوي 4.2 تريليون بيبر مارك. الشعب الألماني أصيب باضطراب عالي اسمه ضربة الصفر، لدرجة إنهم كانوا بيحلموا بيعدوا كل حاجة بأصفار وراها. الولايات المتحدة الأمريكية. ال13 مستعمرة اللي شكلوا الولايات المتحدة ساعة الثورة على بريطانيا ما كانش عندهم عملة. الحل؟ لجأوا لكتابة ورق يمنح مالكه قيمة من المال في حال نجاح الثورة وتشكيل الدولة. أيوة، كانوا بيبيعوا وعود. بريطانيا اكتشفت الموضوع وزورت من الورق ده عشان تستهوي الأمريكيين ليها، بس الفرق ما بين الورقة المزورة والحقيقية كان واضح جدا، لدرجة إن المزورة كانت جودتها أفضل بكتير. المجر. عام 1944 لما معظم الدولة اتدمرت من ألمانيا وروسيا، اضطرت الدولة لطباعة فلوس كتير جدا، لدرجة ان التضخم كان بيزيد بنسبة 150,000% يوميا. في سنة 1946 وصل قيمة الدولار الأمريكي ل 460 تريليون بينجو، مقابل 5 بينجو بس سنة 1941. زيمبابوي. في دولة وصلت فيها نسبة البطالة ل 80%، فقدت العملة قيمتها تماما، لدرجة ان الدولة طبعت ورقة بقيمة 100 تريليون دولار زيمبابوي. التضخم زاد بدرجة 1281% في 2006، لحد ما وصل لأعلى قيمة ليه في تاريخ الدولة، وهي 79.6 بليون في يوليو 2009. النمسا. بعد انفصال الإمبراطورية النمساوية الهنغارية، أصبحت النمسا دولة مستقلة مرة تانية، وطبعا الحرب أدت لطباعة فلوس وتضخم يصل إلى 14,250%. في 1919 الدولار الأمريكي كان بيساوي 16 كراون. سنة 1923 بقى يساوي 70,800 كراون. اليونان. بعد الاحتلال الألماني والإيطالي، استغلوا الدولتين الدراخما اليوناني كعملة لتمويل حملاتهم في أفريقيا الشمالية، لدرجة إن قيمته كانت لا تذكر. لما البنك اليوناني بلغ ألمانيا وإيطاليا بسوء الوضع الاقتصادي، أمروا بطباعة عملات أكتر. إنه الاحتلال. الصين. وصلت قيمة الدولار ل 23.3 مليون يوان في 1949. في فترة التضخم دي أسست الدولة البنك الصيني المركزي، وقدمت ضمانات للبنوك، ولكن الضمانات دي خسرت قيمتها. انتهت فترة التضخم بالحرب الأهلية الصينية، وفوز الشيوعيين على القوميين، وتبديل العملة باليوان الجديد بقيمة 3 مليون لواحد. بولندا. في مايو 1923 الدولار الأمريكي كان بيساوي 52,875 مارك بولندي. بعدها ب6 شهور بس، وبسبب الحرب مع ألمانيا، كان بيساوي 10.3 مليون مارك بولندي. في أسوأ حالات التضخم طبعت الدولة ورقة ب50 مليون مارك، ودول كانوا أسوأ 10 تضخمات على مر الزمن في كل التاريخ. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان تتابع كل جديد من قناة أفاق.